بربي سيد عبير، شنو المشكل اللي عندك انت؟ بالله يعطيها المصدر. هاي سيدي تفرجوا سيدي. واخر حاجه، تحية لنقابي صفاقس اللي ادبوه السيد هذا ونحوا له سرواله، وشكرا. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا. ويقولوا نشكر النقابة نحت لك السروال. العفاس نحى له سروال شرف، اما انت تولدت بلا سروال. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا. وكان توا تقوم تقف تلقاوك عريان توا. سامحني، مش سكسي. يا سيد عبير، سيب يا سيد عبير. عمل حركة غير أخلاقية بصبعه مرتين مش مرة. Tell me why, tell me why, tell me why. Ooh. ما كملتش انا. من لا يرى هذا هو الديوث. ديوس، انا ديوس. بعده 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 بعده، انا نحب على حل باش نقدر باش نخدم. احدى الزميلات بظفرها خبشته وهو ارطب برشا، هبط الدم من راسه. وأنا هاهم ضوافري. ماكش باش تاخذ نقطة أخرى. اليوم للأسف سيد رئيس المجلس يمر المنعرج جديد، منعرج ممارسة العنف البدني على أحد النواب في وسط المجلس، ولابد من تحقيق جدي في هذا وإدانة واضحة لمرتكبي العنف هذا. لا ما نعطيكش، لا مش عاطيك، لا مش عاطيك، مش عاطيك، مش عاطيك، مش عاطيك، مش عاطيك، مش عاطيك، مش عاطيك يا عبير. بلع فمك. أعز حاجة، أحسن حاجة تعملها. رانا عملنا العار بالحق معناها. بلع فمك. مشهد مثلي.